كنت صغيرة قوي، بس اليوم ده اتأكدت إن شخصيتي هتبقى عكس ما كنت متوقعة. كنت اليوم ده في المدرسة ولقيت أخويا الصغير قاعد بيعيط. عيال بيلعبوا معاه في المدرسة أكبر منه ضربوه، بس كانوا أغبياء قوي، ما كانوش عاملين حساب إنه معاه أخت أكبر منه. سكت أخويا وديته الكلاس بتاعه، سكت على الموضوع 10 أيام. المدرسة نسيت، والعيال اللي ضربوا أخويا نسيوا، حتى أخويا نفسه نسي. الناس كلها نسيت إلا أنا ما نسيتش. ما كانش قدامي في ال10 أيام غير أخويا وهو قاعد بيعيط. وبعد 10 أيام أجيب العيال وأضحك عليهم وأمسكهم أضربهم. كانوا 4، واحد منهم اللي مد إيده على أخويا لحد النهاردة العلامة قاعدة في وشه، جرحته. النهاردة بكلمكم الحدث ده من 20 سنة. فمعنى الكلام ده اتأكدت وقتها ان انا ما بسيبش حقي وبقعد ساكتة، بدي اللي قدامي الفرصة. اصل انا استنيتهم يصلحوه واستنيتهم يعتذروا وما حصلش. ساعتها كمان اتفصلت من المدرسة 3 ايام، بس ما كنت زعلانة، كنت فرحانة قوي ان انا جبت حق اخويا. بس اللي انا عايزة اوصله النهاردة مش حق اخويا، ده حق انا. انا عملت كده مع اخويا، توقعوا انا هعمل فيكم ايه من حقي انا. سكت على اخويا 10 ايام، وديني ساكتة عليكم 3 سنين. يشاء ربنا يكرمني ان اقف على رجلي عشان النهاردة اقدر اخد حقي. افتراء، كسر قلب، تخفيل، كذب، كلام ما حصلش، انتهت كمان بتعشيم وحوارات ودخول في حتة ما يقدرش حد يهزر فيها معايا، وانت عرفت تهزر فيها معايا. النهاردة بكلمكم وانا ايمان الاباجوري. هنستنى البارت 2 للريل ده عشان نشوف اللي حصل ايه.